النظام بقصفنا لعدة سنوات، ومنذ فترة قام بضغط علينا من الروس قصف طيران روسي وهدد المدنيين بالإبادة، والآن يتم تهجيرنا إلى جرابلس. الدفعة الخامسة أصدرت وهي الدفعة السادسة، والحي بدأ ينفض من المدنيين ولم يبقى فيه أحد، ونقول لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا نعلم إلى أين نحن ذاهبون. أطفال العالم يعيشون بسلام إلا أطفال سوريا في تعيش. إحنا ما بدنا نطلع من الحرب. طيب ليش كل أبناء العالم ما تتهجر؟ ليش بس أبناء سوريا؟